نقولوا بن شنة تلاقيتو في هذيك البلاصة، نقولك ولا ترفد على رقبتك يا يوم الدين، راح نوكل عليك ربي. اللي قالوا بلي تلاقيت انا بن شنات في هذيك البلاصة ولا بن شنات داني هذيك البلاصه، نوكل عليكم غير ربي. واش راح نزيدكم فوق اللي راكم فيه؟ هذا ما كان، عينكم ما تشوف، ما عندكم des preuves، ما على بالكم والو، et vous ouvrez votre gueule normal وترفدوا على رقابيكم tranquille. منين داها؟ منين داني؟ منين؟ حول ولا قوة. كلمة في الصواب، دي عجبتني هادي اختي والله. تم مازال شوية، تقلقوش، نحوس على الامرأة المناسبة، فاهم؟ وزعزع.